السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم كلكم بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وراحة البال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذه المساحة، ما شاء الله، هذه المساحة اللي فيها 83 هكتار، تبارك الله، مساحة اللي زوينة كلها خضوريه، كاين فيها بير. هذه المساحة اللي titre، يعني هاد 83 هكتار كاملة عندها titre foncier ديالها، وموقع ديالها موقع ممتاز، كتواجد نواحي مدينة ازمور وما كتبعدش كذلك على مدينة جديده. بالنسبة للثمن ديال هذا الخير هو 50 مليون ثمن البيع للهكتار، يعني 83 هكتار ثمن البيع ديالو هو 50 مليون للهكتار. اللي مهتم يتواصل ويجي يشوف مباشره. بحال هاد المساحة في هذا الموقع ما بقاوش، يعني الناس كيقلبوا على المساحات الكبيرة او المساحات الكثيرة في هاد المواقع هادو اللي كيكونوا، يعني كيكون الماء فيهم موجود. هنا جبتها لكم، يعني اللي مهتم يتواصل ويجي يشوف مباشره. والثمن للتذكير 50 مليون للهكتار، والمساحة الاجمالية 83 هكتار وكلها titre foncier. اللي مهتم يتواصل ويجي يشوف مباشره، والله يسخر للجميع.